سينك عنده واحد المرض نفسي كيبانوا ليه كاع الناس وحوش، وفاش كتكون القضية حامضه كيولي مهرج اللي كيخرجوا من اي مشكل. كان خونا كان مزلوط، خدمته على قد الحال، كيخدم غير clown مع الدراري الصغار باش يضحكهم، كيضحك معاهم ولكن الداخل ديالو عالم به غير الله. صاحبو كيحاول يقنعو يبيع اخر ما عنده، قال لي بيع الدار غندير لك مشروع وغادي نردك بوك العار، نسيمات الميزيريا وتزوج الفاميليا اللي طايح فيها. غادي تبان واحد اللقطة مو في السبيطار ما قادرش يداويها ويصرف عليها، الامل الوحيد بقى عنده هي صاحبته. قصدها وقال لها العار الميمه الا ما سلفين، قالت لي قهرتيني بالسلف، هي كانت عارفها مزلوط وما عندوش من يرد ليها. واحد اللقطة غيبداو يتحرشوا ليه بالفاميليا صاحبته، بدات كتجي ديك اللعنة ديال ال clown وسلخ حبهم تما. صاحبتنا اللي خدامه معاها في السبيطار غادي تقول لها عطي لخونا باتساع، ما فهمتش اش كيعجبك في هاد المزلوطين. قالت لها غندبر لك على واحد الكاوري يشبعك غير كادوات. خلاتها تسالات وقالت لها ما عندي ما ندير، الحب ما يشاور. غادي يطلبوا منه باش يخرج مو من السبيطار حيت ما بقاش عنده باش يخلص، وغادي تجي عنده صاحبته تكمل عليه، من غادي تحط ليه الفلوس وغادي تقول ليه كان هنا. قال لها لقيتي شي واحد احسن مني الله يسهل عليك. قالت ليه لقيته وزادت وخلات الدنيا كدور بيه. اما غادي يطيح ليه في بالو غير صاحبو النصاب، عيط ليه جاب ليه واحد ال contrat وسيناها بلا ما يفكر. فاش غادي يسيني ليه العقد غادي يدي لواحد المشرمل غادي يعطيوه ليه ويزيدو يخرجوا وخليوه غير كيشوف. اما شاف المشرمل برد ليه الماء في ركابي وعرف طلع معاه احسن قالب. دازت واحد المدة خونا هز التليفون بدا كيعيط لصاحبو، عصام عليه حتى من الواتساب ما كيجاوبوش، مده طويلة غادي يجاوبو غادي يقول لي دابا نشوف كيفاش نرد لك فلوس. خونا عرف راسو ضربو train كبير، غادي يمشي عند المدير ديالو ديال الشركة، غادي يقول لي هذاك نصاب كبير وجرينا عليه. قال لي فيه تخلويض بزاف، ما غيسالي مع المدير الهضرة غادي يجي واحد الاتصال يقول لي طول من الشرجم. غادي طول من الشرجم غادي يبان لي خونا المشرمل وغادي يديه مع الزعيم ديالو. هنا غادي يشرح ليه يقول لي صاحبك شد من عندنا كريدي وفلوسو كاملة طبها في القمر، وبطبيعة الحال انت اللي حاصل دابا وعندك جوج ديال الطرق باش ترد الفلوس، يا اما غادي تحطهم دابا وبطبيعة الحال خونا مزلوط ما غاديش يقدر يحطهم، والخيار الثاني غادي تركب في واحد السفينة اللي غادي تنطلق وسط البحر، تما غادي تلعب واحد اللعبة اللي ربح فيها غادي يولي بوك العاق، والا خسر ما غاديش يرجع يشوف امه وغتكون النهاية تما. خونا ما زادش مع الهضرة وقال لي سير على الله، اصلا الحياة ديالو مدمرة واش كاين اكثر من هذا الشيء. غادي يرجع للسبيطار غادي تخرج صاحبته وغادي تقول لي راه شفت ال passeport ديالك وعرفتك غادي تسافر، فين غادي؟ غادي يجاوبها قال لها ما تسولينيش، الا تعطلت حيدي الاكسجين على الوالدة وشوفي حياتك. غادي يمشي للبلاصه المعلومة في واحد الكراج، غادي يلقى اللاعبين الاخرين تما كيتسناو، وغادي يلقى رجال ضاربين بحال الحطات ديال ماتريكس. اشنو ما شنو قال لك غادي يدقوا ليهم هاد المخدر باش يديهم للباخير. خونا بدا كيشم ريحه التخلويض، غادي تبدا تجي النزعة ديال ال clown. زلع الخونا اللي كان قدامه سنانو وعلق، غادي يتبعوه وسط الطريق وغادي يقدر يهرب منهم بواحد الطريقة هوليوديه. خلى ليهم غير الغبرة تما وقال لهم كان هنا. واحد شوية غادي يفيق وغادي يعرف راسو كان غير كيتخيل. يلا خونا كان بغى يطبق داكشي اللي كيتخيل، ولكن الخيال ماشي هو الحقيقة. غادي تيري عليه بداك المخدر وغادي يغيب في البلاصة. غادي يفيق غادي يلقى راسو محبوس في واحد الزنزانة وبدات كتحل. غادي يزيدوا شوية مع الطريق غادي يبان لهم واحد النمر قدو قداش، بدات كتشدهم القفقافه معلم. غادي يخرج الزعيم ديال اللعبة باش يشرح لهم القوانين ديالها. غادي يعطيهم بطاقات فيهم الحجرة والورقة والمقص وثلاثة ديال النجوم غادي يضربوهم في يديهم. اللعبة تماما بحال ستين بومبح، واي واحد خسر من المتسابقين غادي تحيد النجمة من يدو. وقال لهم في الاخر باش غادي يساليو المراقب غادي يلوح الاوراق ديالهم في هذا الصندوق، ولا اختاروا نفس الاوراق غادي يحسب لهم التعادل. قال لهم اللي غادي يربح هو اللي غادي يبقاو عنده ثلاثة ديال النجوم ديالو في الاخر، وغادي يستعملوا 12 بطاقة. قال لهم ما كاينينش قوانين واي حاجة مسموحة، بغيتها تلون، حيت اللي ربح راه غادي يفوز واللي خسر راه غادي نصفيوه ليه. قال لهم يلا طاحنوا مع بعضياتكم. خونا سينغ يلا بدا كيستوعب شنو واقع، حتى غادي يوقف عليه واحد الشينوي. قال لي لا هزيت راسك غادي يبانوا لك الكاميرات تما كلهم مراقبين، كلهم كيقمروا علينا باش يضربوا فلوس صحيحه. قال لي انا عندي واحد الخطة باش غادي نلعب انا وياك، ولكن غادي نخرجوا بجوجنا معادلين. خونا الشينوي مع بدا معاه ما نصب عليه في جوج نجمات. خونا سين كيبان لك غيب وبدا كيدخل الاحلام ديالو، غادي يفيقوا غير صاحبو اللي نصب عليه في الاول. اما هز عينو ما شافو، قال لي انت حبك تابعني حتى لهنا، وجلس كيدخل لي في ال pointe. ما غادي يفرقوا منه غير الحراس، وحتى صاحبو غادي يقول لي ما تلقوا هذا راه عشيري. غادي يجلس حداه وغادي يقول لي انت جابك هنا فين ما مشيت تابعني. قال لي راه بقيتي فيا من ديت لك ديك الحصيصه وما عجبنيش الحال داكشي اللي واقع لموك، وقال لي الفلوس كاملة طبيتها في القمر، واكثر من هادشي بعت الدار ديال الوالد وراه دابا في رعاية المسنين بسبب الفقصه. اخونا صدق مسخوط مقطر، غادي يقول لي راه عندي واحد الخطة جهنميه. قال لي خاصنا نرجعوا النجوم ديالنا باي طريقه هي الاولى، ولكن المشكل اللي كاين عندنا غير ربعه البطاقات وانت البطاقة ديالك هي الخامسة. قال لي خاصنا نطيحوا على شي دمدومه باش نديو ليه جوج ديال النجوم اللي غادي يكونوا بقاو عنده، وهكا غادي نقدروا نخرجوا راسنا من مرحلة الخطر. غادي يطيحوا غير على هذا مبطبط الوجه، هو الوحيد اللي لقاو دمدومه وعنده جوج ديال النجمات، ولا ما بقاوش عنده الوراق باش يرجع النجمات ديالو. قالوا لي حنا غنتعاونوا معاك، وهو يطلب منهم باش يشوف الوراق ديالهم هو الاول. اخونا البطبط ما صدقش سال، دارهم في الكوميره وبان لهم فيهم ال plan. مع كيقلبوا على البلاصة فين غادي يلعبوا، غادي يتلفت غادي يلقى المبطبط علق، غادي يضرب على وراقه وغادي يلقاهم ناقصين، اشفر لهم ورقة وهرب. المبطبط صدق ما ساهلش، قال لهم معايا انا ولا غادي يتبعوه، غادي يسبقوا من الحلبة وغادي يجري ويحط واحد الورق. خوتنا ما فهموا والو شنو كان باغي يدير، غادي يكون عندهم الزهر، عندهم بطاقة ديال المقص، حطوها وربحوه وضربوا ليه النجمة ديالو. عييتي ما طير مبطبط الوجه صدقتي مكلخ. جروا للطواليط وجلسوا على حبوب العصا. سيك غادي يبدا يلاحظ بلي بقاو عنده غير المقوسه، وهذا كان خطر كبير حيت لاحظ باللي كاع المشاركين كيحاولوا يجمعوا مجموعات مختلفة، كل مجموعة كيكون فيها الحجر والورقة والمقص، وما خاصهمش يخليو نفس الحاجة في يديهم ولا غادي تكون النهاية ديالو. خونا دار جهدو باش ما يشوفو حتى شي واحد ويعيق بيه عنده غير المقوس. خلى صحابو كيتسناوه ومشى يتسلف نص مليون باش يشري نجم. من وصل عند صحابو قال لهم عم واش كاين شي جديد، غادي يقول لهم بان لينا ال plan في واحد اللحية، عنده حجره وحده وكلشي اللي بقى عنده وراق. قال لهم ما كاين لاش نشري نجمه بهاد الفلوس اللي تسلفت، وهو يقصد اللحية بان لي فيه ال plan. مع غادي يبداو اللحية حط ورقة وسينك حط مقص وضرب ليه النجمة الاولى، عطاها ليهم، واللحية غادي يشرط عليهم الا بغى يكمل معاهم خاصهم يكملوا معاه الوراق كاملين. صحابو غادي يضرب سيك وغادي يقول ليه احبس ما تضربش مع الضربة، غادي يقول لهم نتوما ما فاهمين والو، وداكشي اللي كانوا خايفين منه هو اللي غادي يوقع. اخونا ضرب الحجرة وسينك ضرب المقص وغادي يرد ليه النجمة اللي كان ربح منه. خونا اللحية كان متاكد باللي سينك ما بقاش عنده المقوسه، ما يمكنش يكون عنده المقوسه كاملين. غادي يحط الورقة ديالو وكان متاكد باللي سينك ما غاديش يحط مقص، غادي يصدمو غادي يقول ليه هاك الفقيرة تما، وهكا غادي يدي ليه نجمه اخرى. كانوا متاكدين باللي اللحية الورقة الاخرى عنده فيها ورق، واللحية واخا هكا كان متاكد باللي سيك ما يمكنش يكون عنده مقص. تا كيفاش واش هذا كان الزهر؟ اخونا عنده ثلاثة ديال المقوسه ولا ثلاثة ديال الوراق، اصلا المكلخ اللي ولدك داكشي علاش جاو لعبوا معاه. هنا ولاو عندهم 5 ديال النجوم، ولكن المشكلة الكبيرة ما بقاوش عندهم الوراق باش يلعبوا. الفلوس اللي تسلف ما قادين ليه والو، بقى كيفكر شنو يدير، هما خاصهم 4 النجمات ولكن الفلوس اللي عندهم ما شارين ليهم والو، ما يقدروش يدوزوا للدور الجاي بهاد الفلوس اللي عندهم. اشنو غادي ندير ما غادي ندير، بان ليه ال plan في البطاقات، ما بقاش غادي يشري نجوم ولا غادي يشري بطاقة، غادي يعطي لصحابو الفلوس وغادي يمشيو يقلبوا على البطاقات منين يشريو. غادي يتلاقاو في الطواليت وغادي يجيبوا ليه حفنة ديال البطاقات يقسموها بيناتهم، فرقوا النجوم بيناتهم وقال لهم ضربوا على راسكم. خوتنا صدقوا دمادم طبوا النجوم اللي عندهم ورجعوا كيبكيو. قال لهم عولت على الخلا، اشنو غادي ندير ما غادي ندير، غادي يفكر باش يمشي يشري نجمه. تلقى واحد خونا كان بغى يشري من عندهم النجوم، قال لي انا عندي لك واحد العرض احسن من التخرميز اللي كتخربق عليه، غادي نلعب معاك على 2 نجمات وإلا خسرت غادي نعطيك الفلوس ديالي كاملة. خونا شافها همزه بالنسبة ليه وقال لي طحن، انا نلعب معاه ما عطلوش، ضربو في 2 نجوم ديالو. اخونا طلع مع الصاد وما عرف كيفاش يخرج راسو، غادي يمشي يجلس في واحد الكرسي ويبدا يتصنت للدقه. سانكو صحابو غادي يمشيو عند صحاب خونا وغادي يقولوا لهم ما بقاوش عندكم نجوم، راه بيعوا لينا الوراق. صحاب داك خونا وافقوا، وهنا غادي يعرفوا الوراق اللي كانوا عندهم، وهنا غادي يستنتجوا الوراق اللي عند خونا. سيك بان لي فيه ال plan وقصدو، وقف عليه وقال لي بيع لي البطاقات ديالك. خونا دار راسو مطور وقال لي غادي تعطيني 200,000 دولار. قال لي ما كاين لا 200,000 دولار لا والو، قال لي البطاقات ديالك انا عارفهم شناهم، ولا ما عطيتيهمش ليا كاملين وزدتيني فوق منهم 200,000 دولار غنقول المتسابقين كاملين شنو عندك وغتكون النهاية ديالك. خونا ما زادش مع الهضرة ومد ليه كلشي. الشينوا غادي يوقف على سينك مرة اخرى وغادي يطلب منه باش يبدل ليه البطاقات ديالو وغادي يعطيه نجمه في المقابل. علاش هادشي كامل سينك عاق به وعرفوا بلي البطاقات ديالو كلهم تعرف، وكان باغي يخرج راسو من هاد المشكل. قال لي سير دور معايا انا ولا. خونا الشينوي ما صدقش ساهل، غادي يمشي وسط القاعة وغادي يقول لهم ما بغيتوش تبدلوا لي البطاقات ديالي انا غادي نفرشكم كاملين، وبدا كيقول لهم من كل واحد البطاقات ديالو، وهكا غادي يخليهم يعاودوا يدمسوا البطاقات. غادي يدمس البطاقات كاملين وكل واحد عطاه شي بطاقة غادي يردها ليه، وغادي يخلي حتى غادي يوصل البطاقة ديال سينك وغادي يشتتهم ليه في السما. والهدف من هادشي باش يضيع عليه الوقت باش يسالي البطاقة ديالو، وداكشي اللي فكر فيه هو اللي غادي يوقع. غادي يحط البطاقات ديالو كاملين، من غادي تبقى ليه وحده غادي يخرج لهم سينك وغادي يقول لهم البطاقة اللي عنده. المشاركين من عرفوا البطاقة الاخرى اللي عنده غادي يعرفوا ولد الحرام اللي غش في الورق وخلى البطاقة القوية عنده. هاد البطاقة غادي يقدر يغلبهم بها كاملين. هنا سينك بدا كيلعب مع المشاركين كاملين حيت هما عارفين بلي عنده بطاقات بزاف، كلهم غادي يلعبوا معاه وغادي يبقى غير خونا كينغ الشينوي. حاصرو سينك وقال ليه دابا غادي تلعب معايا. الشينوي ما بقى عنده حتى شي خيار اخر وقال لي عندي شرط واحد، غادي تعطيني 5 نجمات اللي ربحت. كينغ ما بقى عنده حتى شي خيار اخر وخاصو يصطم معاه. كيبان لك الشينوي حط البطاقة ديالو وكينغ ميزة 5 نجمات وقال لي يلاه راه ما عندك. كاين كان ديك الساعة في مركز قوة حيت كان الوقت قريب يسالي. كيبان لك الشينوي حاضي مع الوقت وداير في سروال. غادي يطلب منه كينغ باش يصرفق راسو ويعتذر للناس كاملين، وإلا ما دارش هادشي راه ما غاديش يلعب وغادي يبقى يتسنى حتى يسالي الوقت. غادي يدل خونا راسو مزيان وغادي يلوح كينغ الورقة وغادي يربحو. ادى ليه 5 ديال النجوم وسال الوقت، ولكن المشكلة الورق كانوا باقيين عند سينغ، وهادشي غادي يخليه يخسر في المرحلة وغادي نعرفوا باللي هو ضحى قبل صحابو. الحراس غادي يديوه للبلاصه فين كاينين الخاسرين، وغادي يكون تايق في راسو حتى هو كان داير خطه. اشنو ما شنو غادي يكونوا 3 ديال النجمات زايدين عند صحابو، وهاد 3 ديال النجمات يقدروا يبيعوهم ويدخلوا فلوس صحيحه اللي غادي يقدروا يعطوها للمنظمين ويقدروا يخرجوا سينغ. اخونا تايق في راسو وجالس كيتسنى صحابو يعتقوه، وهنا غادي يتفاجئ بلي كحل الراس ما فيه ثقة. اصحابو قرروا باش يبيعوا النجوم ويخويو بيه وما يعقلوش عليه. هنا غادي يعرف راسو طلع مع اكبر قالب، وهو كيغوات وكيجهل عليهم. غادي يكون واحد الشارف حداه اللي كيضحك، تلفت عنده سينغ وقال ليه اش بان لك كيضحك هنا؟ قال لي هاد المعركة مع بنادم ماشي سهلة بحال هكا، اللي باش تخرج رابح معاهم خاصك تكون عندك شي حاجة اللي ما عندكش كلشي. وغادي يشرح ليه باللي هو قديم في هاد اللعبة وكيشارك ديما. اشنو كيدير؟ كيخسر في الاول وكيدخل لهاديك الفيترينا وكيطلب من صحابو باش يجيبوهم للحلبات اللي كيكونوا قرابين ليه، وهكا كيقدر يشوف البطاقة ديال الخصوم ديالو. وكان كيتيق في صحابو، في الاخر كيشريو ليه الحرية ديالو وكيقسموا زبالة ديال الفلوس. خونا شاف داكشي اللي حكى ليه هو اللي غادي يوقع. غادي يجي الوقت اللي صحابو غادي يبداو يحطوا عليه الفدية باش يخرج، وهو خارج غادي يشوف فيه سيك وغادي يتفكر الكلام اللي قال لي. قال لي خاص تكون عندك شي حاجة مهمة باش يخرجوك صحابك. اما تفكر كلامه ما طار عليه وجلس عليه بالكروشيه تما. غادي يجيو الحراس يشدوه وغادي يخرج الشارف، وهنا غادي يعرفوا بلي الشارف ما عندوش واحد الحفنه ديال الالمان، وهي علاش كانوا كيخرجوه في كل مرة. وهكا كان كيتيق بهم بلي غادي يعاودوا يخرجوه، ولا خواو بهم ما خرجوش غادي يضيعوا في الحفنه ديال الالماس. ما غادي يتلفتوا ما بان لهم سيك عندو الحفنه ديال الالماس وخورهم كاملين. العصابة غادي يضطر باش يدفعوا ليه حتى هو الفدية ديالو ويخرجوه. غادي يزلع عليهم الالماس تما وقصد العوار. اما شافي ما زلع الحب وجهه بواحد الكروش، زلع عليه النضاضر في عينيه وجلس عليه بالكروشيه، خلى حبو على الدس دا ليه نجوم ودا ليه فلوس، وقصد صاحبو النصاب الاخر ودا ليه فلوس حتى هو. ما نساش صاحبو اللي كان معاه في الزنزانة وحتى هو غيدفع ليه الفدية ديالو. وغادي يبان لك خونا خارج كيسمع وهز معاه واحد ال sac ديال الفلوس. اول حاجة دار غادي يقصد صاحبته وغادي يعاود ليها كلشي، وكتبان لك مو بلي ولات بخير من بعد ما خلص عليها الفلوس ديال المستشفى. واحد النهار هو جالس حدا مو غادي يشوف المشربل كيطلع عليه، مع شافو مع جرا تبعو، مشى كيجري من وصل عليه. وهنا غادي يسمع واحد التصفيره كانت معاه نهار قتلو ليه بوه، وديك الساعة كان باقي صغير وبقى عاقل على التصفيره. اللي غادي يتلفت غادي يلقى خونا اللي دخلو اللعب، وغادي يقول ليه جوج كلمات، قال ليه ما صدقتيش ساهل وصدقتي مطور بحالك بحال بواك. وهنا غادي نعرفوا بلي كاين جزء ثاني، وكنطلب منكم باش تتبعوا معايا القناة باش غادي نلوحوا لكم ان شاء الله.